سنة تتقدم عن سنة، كانت هو النموذج بالشجرة رح تكفي؟ أكيد، لأن الجبال نحن ولا مرة قصرنا بكل الظروف الصعبة، بوقت كورونا، بالوقت الأصعب الظروف اللي قطعنا فيها كملنا الشجرة أكيد بحلة بسيطة. اليوم لا، أخذنا القرار إنه نتحدى الظرف الاقتصادي، أخذنا قرار إنه ولادة يسوع المسيح هالمرة ما لها خليه يقطع هيك مرور الكرام، بدنا نحتفل، بدنا نخلي الناس، كل الناس تتمتع بجبال، بأسواق جبال، بأسواق التجارية، بالمحلات. هيدي المدينة هيك خلقت وهيك نحن عم نشتغل عليها لتضل الشغل وعملية الشغل لقدام أكثر وأكثر. نحن بنوعدكم فعلا السنة رح يكون غير الشجرة رح تشوفوها مميزة، رح يكون Village de Noël مميز، village لكل الأعمار، يعني من الصغار للكبار. هيدا ال avantage رح يكون بجبال. شو بتدعي الناس؟ بدعي الناس يجوا على جبال، بدعي الناس يتمتعوا بأسواق جبال، بيتمتعوا بشوارع المدينة هيدي الرائعة، بمطاعمها، بمحلاتها التجارية، لأنه فعلا جبال بهلا بالعيد هذا الشهر رح يكون فعلا مميزة كعادة.